هي حاله ما عندنا والو. هادشي اللي قسم الله هو هذا. هاد الولد مسكين راه طاح في البحر، وها هو هادشي اللي لينا لا يد لا رجل، والحالة ديالنا راه ربي اللي مطالع بها، وربي راه كيعاون اللي عالم علينا. ما عنده باش يدوز لا طبيب، ما عنده باش يداوى، ما عنده حتى شي حاجة. ربي راه كيشوف فيه، راه مشلول، راه قدامي. انا ما عندي صحة، ما عندي جهد ليه. با راه راجل مريض حتى هو بحالي بحالو، وحنا هاد الولد راه كيتقطع قدامنا وحنا ما عندنا طاقة به. ربي شاهد علينا وراه كيشوف فينا وفيه. ودابا كنطلبوا من الله تعالى وتبارك يفرج علينا وعليه. هادشي ما كنطلبوا من الله سبحانه عز وجل. الحالة ديالو راه هي هادي، دايما محان، دايما مسكين معذب، دايما الحالة ديالو هي هادي. باش نشريلو الدواء وباش نداويه، والسبيطار منقل عليا هادشي وما قداش عليه. وهادشي راه هو هذا اللي الولد ها هو كتشوفوا فيه كلشي بعينيكم، وما قدانا نديرلو حتى حاجة. ما عندي باش نداويه، ما عندي باش نديه لا نحطو لا نهزو، ما قداش عليه، ما عندي لا صحة لا حتى شي حاجة. صوروا هكا، طلع بالتصويره، طلع بالتصويره. اللهم لك الحمد، الحمد لله، الشكر لله. الجناب كاع طايبين، الجناب كلشي. ملي كنبغي نديه للسبيطار راه ما كنقدر حتى باش نهزو، ما كنلقى حتى باش نهزو نديه للسبيطار. لا صحة لا جهد، لا انا ولا الباه. راه الجناب ديالو طايبين مسكين، وراه حالته حاله، راه ما فيه ما يتشاف وليدي. راه تيموت قدامي عرق بعرق، وما لقيت له لا جهد ولا طاقة باش نديه لا طبيب ولا حتى شي حاجة. راه كله طايب وراه كله حالته حاله، راه ما تينوض ما تيتقعد. شي طرح خويا، كنت حبستي، كنت درت واحد l'accident في البحر، تهرست من عنقي في النخاع الشوكي، وتسبت لي في اعاقه جسدية نصفيه. ودابا ديك الحالة ديال الاعاقة تسبت لي بزاف ديال المشاكل. بالنسبة للطياب كنطيب من ناحية النعاس بزاف وداك الشيء. دابا هاد الطياب هذا تسبب لي في بزاف ديال المسائل اللي هي دورات لي الصحة ديالي بزاف. كنطلب من الله سبحانه وتعالى ان نلقاو شي كما كتشوف. هاد الطيب هذا تسبب لي بزاف ديال المسائل. كنطلب من الله سبحانه وتعالى انني ندير شي عملية انني باش يمكن ليا كنطلب من الله سبحانه وتعالى انني ندير شي عملية، لان الطيب هذا راه عندي بزاف في المسائل اللي هي ما دابا خصني ضروري ندير l'opération باش يمكن لي نتسدو هاد الطياب هذا، حيت تسبب لي بزاف د المسائل الصحية وتدهورات الصحة ديالي ملي بدا فيها الطياب وهذا الشيء. كنطلب الله سبحانه وتعالى باش يد المساعدة باش انني نكون ندير العملية نسد هاد الطياب هذا، لانه المشاكل ديالو بزاف يقدر تسبب لي في شي مسائل من القدام، بانني يقدر العظم ديالي يتسوس. دابا ما لقيتش في السبيطار، ما مدوش يد المساعدة من ناحية المصاريف، خصني نأدي واجبات عاد باش يمكن لي انني ندير العملية. كما كتشوفوا حتى من الرجلين ديالي حتى هما ما كاين نحركهم ما والو، ما كيتحركوش كاع في خطره. خصني ندير حصة ديال الترويض وهذوك المسائل ما كنديرهمش. كما كتشوفوا حتى من اليدين ديالي حتى هما ما كنتحكمش فيهم بزاف، العصب عندي ترخى وداك الشيء من ناحية من العام بسبب ديك l'accident اللي كنت درت في المرة الاولى. دابا كنطلب من الله سبحانه وتعالى ان تمد لي المساعدة باش انني يمكن لي ندير عملية باش نسد هاد الطياب هذا اللي اثر عليا بزاف واثر لي على الصحة ديالي. وانا الحالة الحمد لله الحالة ضعيفة، الاب ديالي ما خدام ما والو. ما كاينش المساعدة، من مساعدة مادية. كنطلب الله سبحانه وتعالى ان تمد شي يد المساعدة باش يمكن انني ندير هذه العملية هذه ونحيد عليا هاد المسائل هذه. اللي عاوني على هاد الولد، راه هاد الولد مريض بزاف ومعذب، معذبني ومعذب هو، معذبني انا ومعذب هو مسكين، وما لقيت هو اللي عندي، هو اللي تنكسب، وما لقيت له جهد وما لقيت له. كنطلب من المحسنين يعاونوني عليه، كنطلبوا له في السبيطار مبلغ غالي، ودابا كنطلب من المحسنين وكنطلب من الله تعالى وتبارك يرحم قلبه شي واحد اللي يشوف من حال هاد الدري، وراه مريض وحالته حاله وراه معذبني، وما عندي حتى شي واحد خدام في الدار. رباه راجل كبير، انا تانا رانا مرا كبيرة، ما عندي شي واحد اللي غادي يعاونني ولا حتى شي واحد اللي غيرحمني. رانا كنشوف فيه كيتقطع قدامي، ورانا ما لقيت لا جهد ولا طاقة اللي غادي. كنطلب من الله ومن المحسنين شي محسن اللي يتكلف ليا بهذا الولد اللي يدير له هذه العملية. كنطلب من الله تعالى وتبارك، وكنطلب من شي محسن اللي يشوف ليا في هذا الدري، راه كيتقطع قدامي وما لقيت له لا جهد، ما لقيت له صحة، ما لقيت له جهد، ما لقيت له فلوس، يد خاوية، وربي راه مطالع وعالم وكيشوف، ورانا قلبي كيسرى لي بالدم وما لقيت له جهد. وهادشي كنطلب من الله تعالى وتبارك من المحسنين يحن قلبو شي واحد اللي يدير له شي عملية، وراه باقي الشاب الصغير هو اللي كنت كنتعنى به، ودابا راه تشلل ليا وجلس ليا في الارض وما لقيت له لا جهد. وانا كنطلب من الله ومن شي محسن اللي يتكلف لي بهذا الولد. هادشي اللي كنطلب من الله تعالى وتبارك، وانا كنحمد الله وكنشكره على هادشي اللي عطاه ليا الله. هادشي اللي كاين في قلبي رانا هو اللي قلته. قلبي راه تقطع عليه، ما لقيت له لا جهد ولا صحة، ما كنقدر تنخرجو حتى للترويض، ما عندي لا ترويض، ما عندي حتى شي واحد اللي يهزو ليا يدي ليا حتى للسبيطار. كنطلب من الله تعالى وتبارك يحن قلبو شي واحد اللي يتكلف ليا بهاد المسائل ديال هاد الدري. هاد الدري راه باقي شاب وصغير، باقي عاد جاي في الدنيا وترزا وتحط قدامي، ودابا كنحمد الله وكنشكرو، اللهم لك الحمد. هادشي اللي عطا الله هو هذا.